بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ چینل کے ناظرین، آج ماہ سفر مظفر کا آخری جمعہ آپ سب کو مبارک ہو اور اللہ تعالی ہم سب پر اپنی رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرمائے، آمین ثم آمین۔ اے پروردگار، ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل فرما لے جنہیں تو ہدایت فرماتا ہے، اور وہ جو صراط مستقیم پر چلتے ہیں، جو توبہ کرتے ہیں اور جن کی توبہ کو تو قبول کرتا ہے، جو تیرا خوب شکر ادا کرتے ہیں اور جن پر تو اپنا خاص کرم فرماتا ہے، آمین آمین۔ یہ جمعۃ المبارک کی ایک خاص دعا آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہی ہوں تلاوت، تو اس کو ضرور سنیے اور لائک شیئر اور کامنٹ ضرور کیجیے، جزاک اللہ۔ یا رب یا من له ذکر لا ينسى یا من له نور لا يطفى یا من له اسم لا يخفى یا من له نعوت لا تتغير یا من له نعم لا تقدر یا من له ملک لا يزول یا من له قبل لا ينفذ یا من له قضاء لا يرد یا من له صفات لا تبدل یا من له کمال لا يزول سبحانك انت الله لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من يحب التوابین یا من يحب المتطهرین یا من هو عالم بالمتکبرین یا من هو عالم بالمفسدین یا من هو رب العالمین یا رب یا من هو عصمت الخائفین یا من هو جار المستجیرین یا من هو مالک یوم الدین سبحانك انت الله لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا محیط یا مغیث یا معز یا مذل یا مبدع یا معید یا حمید یا من هو فرد بلا ند یا من هو موصوف بلا شیبت یا من هو رب بلا وزیر یا من هو عزیز بلا ذل یا من هو غنی بلا فقر یا من هو موجود بلا مثل یا من يحمد الحامدون یا من هو نجاة المطیعین یا من رزقه عمیم للطاعین والعاصین یا من رحمته قریبة من المحسنین سبحانك انت الله لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من تبارک اسمه یا من تعالی جده یا من لا اله غیره یا من تقدست اسماؤه یا من يدوم بقاؤه یا من العظمة بهاؤه یا من الكبرياء ورداؤه یا من لا غاية لقدرته یا من لا نهاية لرحمته یا دائم یا کریم بالمعروف سبحانك انت الله لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا امین یا مبین یا متین یا مغیث یا شدید یا معید یا ذا العرش المجید یا ذا الفضل الرشید یا ذا القوة الشدید یا ذا البطش الشدید یا ذا الوعد والوعید یا من هو الولی الحمید یا من هو الفعال لما يريد یا من هو قریب غیر بعید یا من هو على كل شيء شهید یا من ليس بظلام للعبید سبحانك انت الله لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من لا شریک له ولا وزیر یا من لا شبیه له ولا نظیر یا من هو بحوائج العباد خبیر یا خالق الشمس والقمر المنیر یا مغنی البائس الفقیر یا رازق الطفل الصغیر یا راحم الشیخ الكبیر یا جابر العظم الكثیر یا عصمت الخائف المستجیر یا من هو بعباده بصیر یا قاہر كل جبار عنید یا من هو على كل شيء شهید یا من هو الفعال
البأس والنقم يا خالق اللوح والقلم يا بارئ أشباه النسم يا خالق أرياح القدم يا إله البيت والحرم يا من خلق الأشياء من العدم يا من جاد بفضله وأنعم بطوله وكرمه سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا ربي يا من يخلق ما يشاء يا من يغفر لمن يشاء يا من جعل في السماء بروج يا من جعل الأرض قرارا يا من أحاط بكل شيء علما يا من أحصى كل شيء عددا يا من له المثل الأعلى يا من له الآخرة والأولى يا من له الجنة المأوى يا من له الآية الكبرى يا من له الصفات العليا يا من له القدر والرضا سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا ربي يا معروف من عرفه يا معبود من عبد يا مذكور من ذكر يا من محمود من حمده يا موجود من طلبه يا مقصود من قصد يا محبوب من أحبه يا حبيب الباكين يا سند المتوكلين يا هادي المضلين يا ولي المؤمنين يا أنيس الذاكرين يا أقدر القادرين يا عالم العالمين يا مفرج هم المكروبين يا إله الخلق أجمعين سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار أسألك يا الله بحق هذه الأسماء عليك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد وأعوذ بك من عقابك وبرضاك من سخطك وبك منك جل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك اللهم احرسنا بعينك وعونك ولا تكلنا إلى كلاية غيرك وهب لنا عافية وهب لنا رزقا واسعا واكفنا شر أن تصفرنا أسفار الأعداء إنك سميع الدعاء اللهم تقبل دعاءنا واختم لنا بخير أعمالنا وعنا بالعلم وربنا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية واجعل ملك الموت لقبض